راه كاينه الخدمه، راه ملي غتعلم شوية راه كاينه الخدمة في l'autoroute، كاينه الخدمة في القناطر، كاينه الخدمة في المشاريع ديال les travaux forcés، راه كاينه الخدمة اللي بغى يخدم. والله حتى كاينه الخدمه، وين خصك شكون اللي غيقلب عليها الخدمة وتخدم. والشي ملي تخدم راه خصك تحضر الراس شوية وتحضر عينك شوية من الشافات ديالك، تمتثل الشافات ديالك وال patron، لان راه شكون هو باك؟ باك راه هو اللي الخدمة اللي كيعطيك فلوس، مو باك اللي في الدار راه كيقول لك اش جبتي. فهمتي يا خويا؟ ما نبقاش نقول انا الخوادريه اري ليا ولا الوالدة ولا، احنا متقاعدين. اللي بغى يبريكولي راه كاين marché كريو صاحبي، كتكري كروسه كتمشي تخدم مع الناس معقول. كاين marché الدجاج، كاين المرسى. انا mécanicien انايا ودعاتني الضرورة باش نضرب الخيش في المرسى، كنبريكولي مع كما كتقولوا نتوما العروبيه، رحنا هما العروبية، رحنا هما العروبية صاحبي. دخلت راسي وسط العروبية ومشيت كنهز الخيش. انا ماشي ديال الخيش، انا mécanicien. علاش؟ راه طلعت ب 200 درهم، شكون اللي غادي يعطيني 200 درهم؟ راه رياضة هذيك وخدمه، وراه خصك تقلب عليها. باش شي صاحبك اللي غيقول لك اجي ريح في حدايا في القهوة راه ما صاحب ما والو هذاك. شي صاحب اللي غيقول لك اجي نوقف في راس الدرب راه ما صاحب ما والو هذاك. اخوتي ربط الصاحب، ربط الصاحب هو جيبي. قلبوا على راسكم الشباب، وكندوي مع هادو اللي صغار 14 عام 15 عام وما دارش التكوين، ما ساعدوش الحال، حيت التكوين براسو راه كيبغي la langue. راه بزاف ال pièces اللي كنبغيو نبارليو اللي بيهم français، راه بعدا انت خصك تكون مثقف شوية الا كنتي باغي دير التكوين. اللي كيدير التكوين، انا كندويك على اللي مجلج، ما تبقاش الدور، سير دق على شي طولي وصبر، دير راسك ما خدامش، راه ما غيخليكش بلاش. غتولي تحك الطوموبيلات بولي كدا، راه غادي راه دابا عا باش préparer الطوموبيله للصباغه 800 درهم، تخدم فيها يومين ولا 3 ايام اللي غتخدم فيها، والله العظيم ويني تبريباريها للصباغ يدخلها direct للفران تصبغ. اللي كيصبغ السيتيرنات راه يعطيك قاعة حرج تحك باش هو يصبغ. واحد الوقت راه حتى اللي غتولي تصبغ، وغتولي داكشي اللي كيشدو هو غتولي تشدو انت، وغتولي نيوفك الفوق، هادو يعيطوا لك تخدم، هادو يعيطوا لك تخدم، وانا خصك تكون غير capable. وهادشي كامل شنو هو كيجيبو؟ تحضر شوية الراس للرجال اللي مدوزين. الا نهض عليك الشاف ديالك ولا شي حاجة ما تجاوبوش، الا عطاك واحد حاجة مسخه بغا يدير لك بها عليسي باش تنيطوييها، حضر راسو سير نيطوييها، ماشي تبدا تشوف تصحاب راسك راك ما عارف شنو راك والو. احنا كبرنا، كبرنا الولاد، كبرنا الخوت، كبرنا الوالدين، خدمنا على قيامه الحمد لله وشكروا. عامل الكراجات، عامل الكراجات، راه الناس كيعرفوني فاش ندويو، اللي دوزوا الكراجات التقاده ديالي راه كيعرفونا اش كنا كنصوروا. وين راه صبرنا، راه كنا التصرفيق حتى حنا من عند معلم كيغلط فيك كيصرفقك، ما خصكش تهز العين، ان هذا عليك ما تهزش العين، لانك تاخذ من عنده فائدة صاحبي. عام صافي غتولي في la ligne ديال الخدمه، صافي غتولي à bonne heure خدمة الدار، ماشي خدمة الدار راس الدرب، الدار القهوه، الدار راس الدرب، لا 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 لا، ما خدامش هذاك. ولا تقول لي نمشي انايا ل marché الدجاج نخدم حمال، ولا نمشي قلب على ال métier هو الاول، قلب على ال métier. ولا جيت نقول لكم الرخام ولا نقول لكم الكابس وداك الشيء راه قليل اللي كيقد على هذا ال domaine. والله الا معلم ديال الرخام دابا كيصور 200 درهم، والله الا بناي الا كيصور 200 درهم، وانتم ولاد البلاد كيقول لك ما كايناش خدمة. هذيك ثاني شوية travail forcé، حرك العجنه حرك هذه، ما غنقدوش عليها حنا ولاد المدينه. وكاين اللي كيقد عليها، كاين اللي كاين ولاد البلاد اللي رجاله وخدامين ومعرين على كتابهم وكيجيبها منا بالسبع، وكيتصنت الهضرة ديال الناس اخرين وكيحضر راسو وكيشد فمو وكيشد يدو. ماشي انا راه خدام معاك وحاضر لك حتى التليفون، راه كاين اللي باغي يحط لك 50 درهم عا يشوفك واش غتهزها ولا ما تهزهاش، هذاك راه ليستي كيديروا لك حتى هو. ها كيبقاو فيا الله، والله العظيم الا كنقول بوحدي وكنقول يا ربي ترد بهاد الشباب، يا ربي ترد بهاد الشباب، يا ربي يا ربي ترد بهم. وحضروا الراس شوية، حتى حنا تبلينا البلية، راه انا نتبلى بها ماشي هي تبلى بيا. الشراب لا نشربت واحد المرة في ال week-end انا نشربه ماشي هو يشربني. حتى حنا ذاكمين، حتى حنايا غلطنا شربنا الله يسمح لينا، حتى حنايا وين ان الله غفور رحيم. كتلقى باش والشربه ديال الكاوري، ماشي غنقول لك حتى حنا راه ما عشنا هو. وانا راه خصك تخدم باش تصور، باش غتمشي شي صورهم وتبلا بحال الكاوري، ما تقولش لامي عطيني ولا اختي، ها نصورهم ونخسرهم على راسي، عا كنتسمى هاز راسي واكل شارب محمحم bien rasé بخير، والو من والو. سيروا دقوا على الكراجات اصاحبي، راه كاين الخدمة، دقوا على الكراجات طلبوا الخدمة. ماشي غتخدم كاع حتى في الشركة، غنديرو تعطيك تخدم في الشركة غادي يعطيوك في المثال 1000 درهم الكانزه، واصبر واصبر ب 1000 درهم، 1000 درهم ما عرفتي شنو هي ولا لا. واش كتعرف شنو هي 1000 درهم؟ راه درتي 50 درهم salaire ديالك في النهار، راه غتبقى لك 5000 ريال. 2000 درهم في الشهر تعكل بها وعدي بالنعاله، تيجي بالله الصباط. خذ شي métier بعدا باش دير permis طوموبيل، من بعد دير الكاميو، دير ال car، دير ورقة المهني، وانت وليتي سائق مهني، لانه واخد l'expérience من الكراجات وكيفاش dépanner راسك، وكتولي في نفس الوقت chauffeur و mécanicien. واول حاجة هادشي باش كتوصل خص يكونوا ورقاتك نقيين، وراقك خصهم يكونوا نقيين. ملي تمشي تاخذ ال fiche ديالك تخرج لك فيه لا شيء، لانك تسمع بودنك وكتحضر راسك وكتمشي بحالك. شي واحد كاع يغيرني نخليه. ما تكونش اليد سابقه الفم، ما تكونش يدك سابقه. شي motif راه غنديرو، انا ما كاينش، راه مشيت عين ندير motif، واني باش دوز على داك ال motif الشباب راه مصيبه، راه عمر. راه ساهل باش دير motif، ما تخسرش عليه حتى 5 دقائق، واني باش دوز عليه راه مصيبة كحله. المهم كنتاسف بزاف. وكاينين الدراري اللي ذكور، الله يعاونكم، الله يعاونكم، شباب صغار وكيخدموا وكيدمروا، والله يسهل عليكم، والله يعاون الشباب كامل، ويا ربي ترد بهاد الشباب ديالنا ديال المغرب. الله ينعل بو اوروبا، الله ينعل بو اوروبا.